تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي أكلة اسمها طاجين الزيتون بالدجاج أو طاجين الدجاج بالزيتون. أكلة أعطونا إياها الوصفة من أهلنا بالجزائر، المشاهدين تبعونا الكرام، حابين نفرجيها لكم وبنفس الوقت نحكي على موضوع شوي حساس اليوم. فتعالوا معنا خلينا نتعلم كيف نطبخ، وبلكي تعلمنا أكم من شغلة من بعض على موضوع الأكل والطبخات والوصفات وأصلنا وفصلنا وهالشغلات هاي كلياتها. بنبلش أول إشي بحبة بصل مفرومة ناعم ناعم. هلأ وهي مرتي عم تفصله ناعم ناعم، بس بدي أحكي إنه كتير مرات عم نلاحظ إنه في بعض الناس لما يناقشوا موضوع الأكل، مش بس بقناتنا يعني قنوات تانية وأي إشي، بصيروا يتهاوشوا هاي الأكلة إجت من وين وأنو بلد وأنو أصل وأنو فصل. يا شباب بس بحب أذكركم إنه أولا كل هالحدود اللي حاطينها حدود وهمية وكذبية، حطها المستعمرين علينا وفصلونا بين بعض. وهلا بدنا نحط ايش؟ ربع كوب زيت. فهذا زيت الافوكادو طبعا مشان نقلي فيه البصل. وهذه الحدود اللي احنا دائما نفكرها هي اللي بتفرجينا مين احنا وبتفصلنا. هاي مش حدودنا، احنا ما حطيناها. ما بقول انه ما كان في منطقة الشام ومنطقة الجزائر والمصر، وكان في اكيد 100%. بس كمان شغلة تانية بدكم تذكروها، انه لازم تفرموا البقدونس خفيف، ولازم تحطوا شوي على جنب مشان لبعدين للتزيين، فبدك تدير بالكم بهالموضوع. بس الشغلة الثانية اللي بنحكي عنها، قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا شباب احنا أمة وحدة، اللي بجمعنا أكتر من اللي بفرقنا. خلونا نكبر ونقوى ونتعلم من بعض، هيك أحسن. هيك فيها منثرى ونصير أمة واحدة زي ما كنا زمان بدون حدود. كان الواحد يكون باليمن يروح على الجزائر، ولا الإشي الوحيد اللي كان يغيروا اسمه بس يصير محمد اليمني مثلا. بس غير هيك لا، كنا نتحرك ونيجي زي ما بدنا ونحط الدجاج زي ما شايفين هلا. فأنا في ناس بحط الدجاج صدر الدجاج وإجرينج، كل واحد بحط الموجود. يعني أعطيكم مثال، مثلا احنا هلا عم نحط الدجاج اللي عم نعمله هون. انا لو رحت عند صديقي الجزائري وعمل لي هاي الطبخة واكلتها وقلت يا زلمة ازكى طبخة، شو اسمها هاي؟ طاجين زيتون مع الدجاج، ممتاز كتير عجبتني. رحت رجعت عند مرتي ساكن بمنطقة تانية، وين ما كانت، احكي لها دقت اكلة فظيعة فظيعة فظيعة. شو هي؟ اسمها طاجين. كيف بتسويها؟ والله ما بعرف، شوية دجاج، بصل، بقدونس، شوية زيتون. تقول لي طيب خليني اجرب اسوي لك اياها. راح سوت لي اياها اول مرة ما زبطت، ثاني مرة ما زبطت، ثالث مرة ما زبطت، رابع مرة حطت شوية ملح بس لسه ما زبطت. فيعني بعد فترة، يعني بعد هي صارت تسوي هاي الطبخة، صارت طبخة جزء من الطبخات اللي عندنا، بتحط فيها فلفل أسود وشغلات تانية، وصاروا هلا كتير يحبوها. مش أنا، الأولاد طبعا. أنا ما لساتني ملزق بالطاجين الدكتور بالجزائر، بحط شوية كركم كمان. فهلا بتحط هي بهارات من البهارات تبعونها، في إلها طعمة من أكل اللي هي بتطبخه، ومي مغلية. ولادي تعودوا عليها. ولادي لما كبروا صاروا يحكوا هذا بنحب الطاجين بنحب الطاجين بنحب الطاجين. بعد 10 15 سنة راحوا شافوا طاجين تاني بالجزائر، قالوا لهم ايه احنا مش هيك نطبخ الطاجين. اكيد في اختلافات بيناتنا، بنغير بننوع، في ناس مش موجود عنده المكونات، معلش خلينا نكون كبار ونسامح. هاي الافتراقات اللي بتسوينا مش مشكلة، مش اشي كبير الواحد يتهاوش على الانترنت طبختها ولا ما طبختها. المهم تطبخها 30 40 دقيقة يا شباب. فبس هلا بس يخلص هيك بنطلعها هدول الدجاجات من الصوص تبعتها، ندهنها شوية زيت، نحمرها بالفرن. وأنا بحب الدجاج المحمر. هلا يمكن حدا تاني يقول لك إحنا ما بنحمر، أو إحنا بنحمر أكتر، أو إحنا أقل، إحنا ما بنستعمل الفخدات، إحنا بنستعمل. مو مشكلة، المهم الطبخة تكون عاجبتكم وزاكية وبتلائم المناخ والأكل اللي موجود وبتقدر تستعملوه بالمنطقة. في كتير طبخات إحنا ما بنقدر نسويها، المكونات مش عنا، عادي. في ناس بيقدروا، عادي مو إشكالية. فمثلا إحنا هلأ متعودين على طبخات معينة، المطبخ الشركسي، مطابخ بلاد الشام، الأردني، الفلسطيني، اللبناني، الشامي، والمطبخ الإيطالي شوية.
وحابين هذا اللي تعودنا عليه، واحنا عم نقسم الجزر هون. هذا اللي تعودنا عليه، بس احنا حابين صراحة مع هاي القناة انه مش بس هدول الاكلات، شوية ننطلق ونكبر ونوسع المطبخ تبعنا. فحابين نشوف ايش الاكلات اللي انتم بتحبوها نجربها، بلكي اشي في فظيع واحنا مش عارفين عنه. فايش في طبخات انتم باعتقادكم اذكى طبخة بتدوقوها من منطقتكم او من مطبخكم او من بيتكم، حتى لو بطريقة معينة لطبخة تانية ما في اشكالية، احكوا لنا اياها بالكومنتس، خلينا نشوف نجرب. مش بس هي ايش الطبخة، طبعا شوية زيت زيتون اخضر، ما فيش فيه الحبوب طبعا، البذر. مشان الزيتون، دوقوا الزيتون لما تحطوه. احنا ما لقينا الزيتون الجزائري، بس جبنا زيتون ايطالي. اذا كان الزيتون زاكي ومش مالح ومش مر، ممتاز، استعمله زي ما هو. اذا كان مالح اغسله، انقعه. واذا كان مر، حطه بمي مغلية شوية بقيم المرارة وبترد بتكمله. فاحنا مشان هيك خففنا الملح اولتها. هاي شوف كيف معصبة. خففنا الملح مشان اذا بنحتاج نزيد الملح بعدين اذا ما كانش فيه ملح، وما ما بنزيده اذا كان مالح. وهلا بنحطه هون مع بقية الجزر اللي قطعناه. احنا هون ما زدنا كتير مية، شفتوا المية كانت على مستوى المستوى الطبخة زي ما هي. اذا كنتوا زدتوا انتوا كتير مي، كنتوا تستنوا لحتى شوية تتبخر، او بتقدر تزيدوا شوية طحين مشان تكون شوية مكثفة اكتر. بالطبخة بالاصل في ناس بحب يغمس فيها، فممكن تزيدوا زي ما قلت لكم شوية طحين تذوبوه بالمية، أو تستنوا لحتى المية تتبخر من الطبخة. هي هون شايفين كيف المي خفيفة ولطيفة ومش مش مرقة كتير. هلا آخر إشي بعد ما نحط الدجاج اللي طلع من الفرن، شوف كيف ما أحلاه محمص، بنزيد لنا شوية تتبيلة من البقدونس ونقدمها، وإن شاء الله تتهنوا فيها. واحكوا لنا انتم بتعرفوها هاي الطبخة، كيف بتسووها، كيف طريقتكم، بس بطريقة طبعا مناسبة وحلوة ولطيفة، نتعلم من بعض ونكبر. وصحتين يا شباب.